السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. يلا طاجن المكرونة باللحمة المفرومة بطريقة البيت السهلة السريعة النظيفة، وكمان الطعم مفيش بعد كده. بس بفكرك الأول باللايك والشير والاشتراك في قناتي على اليوتيوب مطبخ أماني شتا. ويلا بينا نشوف المقادير والطريقة مع بعض. وده ايه اللي بيخبط ده؟ طب يلا هنعرف في الفيديو، تابعي معايا. الاول هنجيب حله على النار ونحط فيها ميه لسلق المكرونه، ونسقط فيها مكعب مرق ومعاها كمان معلقه ملح. ولو مش عايزه مكعب المرق ده خلاص، تبلي الميه بالملح والفلفل الاسمر بس. واسقطي المكرونه وسيبيها تغلي لمده 5 دقايق بالظبط. وشيليها من على النار، صفيها، لان احنا عايزين فيها ندغه كده. ونروح في حله تانية نجيب بقى معلقتين زبده على معلقه زيت، وننزل فيهم بحوالي معلقه صغيره مليانه من الثوم، وعليها صلصة الطماطم. وهنا هتكوني بالظبط مصفية حوالي كيلو الا ربع من الطماطم. وهننزل عليها بالفلفل الأسمر والملح، وكمان الكزبرة الناشفة، ومعلقة من السكر، لأن أي طماطم بنسويها على النار عشان ما تعملش حموضة لازم نحط لها معلقة السكر دي. ونسيبها بقى تستوي، ونروح على حلة تالتة نجيب بقى معلقة زبدة واحدة بس ومعاها معلقة زيت، وننزل فيها ببصلاية متوسطة مفرومة. وانا ما كترتش هنا المادة الدهنية علشان هعصج اللحمة، واللحمة اوريدي بيبقى فيها مادة دهنية، فمش عايزين نكتر عن كده. وعليها بقى حوالي نص معلقة صغيرة من الثوم، ونقلبهم بس تطلع ريحة الثوم والبصل يدبل ويبقى لونه ذهبي خفيف كده. ننزل باللحمة المفرومة، ودي حوالي نص كيلو بس. زي ما انت شايفة طبعا نزلت المية بتاعتها، نسيبها لما تشربها خالص. وننزل عليها بحوالي نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، ومعلقة من الكزبرة الناشفة، ونقلب. وهنجيب بقى يعني حوالي مثلا نقول كبشتين كده صغيرين من صلصة الطماطم اللي احنا سويناها، هنحطها على اللحمة ونسيبها تتشرب معاها. وكمان هنضيف لهم معلقة من الصلصة، هيبقى لونها جميل كده. ونسيبها مع نفسها تستوي. بس هل هتستوي لوحدها كده؟ خلاص، هي السوائل نشفت منها، اللي موجودة عندنا المادة الدهنية بس. هنزودها نص كوباية من مية المكرونة. يعني لما تسلقي المكرونة ما تكبيش ميتها كلها، احتفظي بكوباية كبيرة كده على جنب. خدنا نصها هنسوي بيه اللحمة. تمام. وهنروح بقى على المكرونة اللي خلاص صفيناها وبقت جاهزة كده. هنحط لها برضو حوالي كبشة مليانة من صلصة الطماطم. احنا عايزين يبقى لونها كده ايه، اللون البامبي الجميل ده. تمام. طيب اللي باقي من الصلصة بقى مش هيكفيني اسقي بيها الطواجن اللي انا هعملها. هعمل ايه؟ هزودها نص كوباية كمان من مية المكرونة اللي احنا قلنا عليها. خدنا نص حطيناه للحمة، والنص التاني هنحطه للصلصة بتاعة اللي باقية عندنا علشان نعمل الصوص اللي هنسقي بيه الطواجن. اصبح عندي دلوقتي ادي المكرونة جاهزة، وادي اللحمة المفرومة، وادي الصوص اللي انا هزود بيه الطواجن بتاعتنا علشان تكمل سواها سوى المكرونه في الفرن. وادي الطواجن بقى هنجيبها ندهن كل واحد كده على حده بحته صغيره خالص من الزبده. طب وبدهنه بزبده ليه؟ علشان خاطر بس لما الزبده تسيح واجي بعد ما اسوي الطاجن بتاعي اجي اقلبه في الطبق، كل المكونات تنزل كده متجانسه قطعه واحده، ما يلزقش حاجه فيه. ممكن تستبدليها طبعا بدهنه زيت خفيفه، مفيش مشكله. هنبدأ بقى هنا نرص الطاجن. هنحط طبقة لحمة مفرومة الأول. طبعا الوجبة دي جميلة جدا، تعتبر حلوة قوي في العزومات. وجبة متكاملة حتى للبيت. زي ما انت شايفة لحمة مفرومة مكرونة، ما شاء الله. يعني هي وجبة مكتملة القيمة الغذائية، ففعلا جميلة جدا، وتعتبر يعني إلى حد ما مش مكلفة قوي ولا حاجة. خلاص هنحط أول طبقة اللي هي اللحمة المفرومة، وننزل عليها الطبقة التانية من المكرونة. هتكون مكرونة. تمام جدا. وفي كل مرة وانتي بتحطي يعني ايه اضغطي كده بالمعلقة علشان خاطر الشكل يبقى ايه يتظبط لما نيجي نقلبه في الطبق. تمام جدا. وطبعا برضو انا هسيب لكم باذن الله المقادير كلها في صندوق الوصف. دي حوالي كيس مكرونة 400 جرام، حتى مش كامل نص كيلو. يعني احنا استخدمنا هنا نص كيلو لحمة مفرومة،
كيس مكرونة اللي هو 400 جرام، عايزة تزودي شوية يبقى اللي هو الكيس النص كيلو الكامل هيبقى برضو تمام، ممكن يعمل معاكي 5 طواجن. هنسقي بقى بالصوص الطماطم اللي احنا سويناه مع مية المكرونة في الآخر زي ما انت شايفة كده، علشان المكرونة تكمل سواها. هي تقريبا كانت مستوية حوالي نقول مثلا 70% أو 75%. ال25% الباقيين هيستووا بقى مع الصوص ده واللحمة والحاجات دي كلها والتوابل والكلام ده كله في الفرن بقى إن شاء الله، على درجة حرارة 180 رف أوسط لمدة بالظبط كده نقول نص ساعة. هتفتحي عليها هتلاقيها زي الفل. هنغطيها بقى الأول غطا محكم كده، هنجيب قطعة من ورق الزبدة الأول وبعدين نغلفها بعد كده بورق الفويل، وزي ما احنا متفقين ما بنحطش ورق الفويل بشكل مباشر مع أي أكل بنتعامل معاه، لسبب إن طبعا ما احناش ضامنين مدى صحته إيه وتأثيره على الأكل، فبنفصل دايما بينه وبين الأكل بتاعنا بورقة الزبدة. دخلنا الطواجن ودلوقتي طلعتها من الفرن اهيت بعد نص ساعة، هنشوف شكلها عامل ازاي. هي مش هتاخد وقت كتير زي ما قلت لك، علشان خاطر يعني هي بس بتتشمع، والمكرونه مجرد ما تدخل الفرن الشويه دول بتستوي على طول، لانها تعتبر اصلا شبه مستويه، واللحمه معصجاها والطماطم تمام، فبقت بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا الريحه بقى والطعم ما اقولكوش، يعني بجد قلب الدنيا. يعني من أظرف وأجمل الوجبات اللي ممكن تعمليها بجد. وحتى زي ما قلتلك لو عندك عزومة وقدمتيها مع الأكل على السفرة بتبقى جميلة جدا جدا. هنقلب طبق بقى على الطاجن كده، والخبط اللي كنا بنقول عليه في أول الفيديو إنك لما بتحط الطاجن كده على الطبق قبل ما تقلبيه علشان بتنزل كتلة واحدة بالشكل ده، ما شاء الله بجد جميلة جدا جدا. إن شاء الله هتجربوها وهتعجبكم قوي. تبدأي تجرنشي بقى الطاجن بمثلا اي بقى خضار انت بتحبيه. انا حطيت كزبره خضراء بحبها جدا على الاكل، وادي الزيتون بتاعنا يا جماعه شايفين الجمال ده، الزيتون اللي عملناه مع بعض قبل كده، وهسيب لك لينك عمل الزيتون في صندوق الوصف تحت الفيديو. طعمه جميل جدا وما شاء الله، شوفوا بقى لا مهري ولا اي حاجه، وبقاله فتره طبعا معمول ما شاء الله زي الفل. يا رب الوصفه تكون عجبتكم. اشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.